عليكم الدراري. اليوم غادي نوريكم شنو PC تاخذوا بال budget ديال بين 2400 درهم حتى 3000 درهم، احسن PC اللي تقدروا تاخذوا في السوق هنا في المغرب ان شاء الله. تقدر تاخذهم من درب غلف في كازا ولا شوف شمن السوق عندكم نتوما في المدينة ديالكم. وما انا نوريكم دابا ال PC ات اللي كاينين. بالنسبة لي انا ثلاث احسن PC ات اللي تقدر تاخذهم في السوق. انا نوريكم ال PC الاول، عندنا في Dell Latitude 7490. ها هو، صراحة هذا كيبقى زوين الا خديتيه في ال i5 اولا لا خديتيه في ال i7. هذا تاخذهم بواحد الاثمنه زوينين في ال i5 huitième ديالو 8 جيجا 256 في ال disque dur، غادي تاخذو بشي بين 2200 حتى 2500 maximum، ما تفوتش فيها على حساب l'état ديالو. الا خديتيه في ال i7 huitième ديالو راك خديتي ال top، تاخذ مع شي 16 جيجا في la RAM 256، غتاخدو ب 2800 ل 3000 درهم. ولكن الا كانت l'état ديالو نقية، الا كانت l'état مكرفسه 2700 درهم ولتحت. انا نوريكم ال design ديالو كداير كما كتشوفوا. كاين على حساب، بعض المرات كاين اللي كتكون فيه l'empreinte، كاين اللي ما كتكونش فيه l'empreinte. عندنا تاني ها هو ال design ديالو، ال qualité ديالو مخدومة كاملة كربون. هذا صراحة احسن PC دوزت انا وخدمت به، ولكن المشكل ديالو هو انه ال batterie ديالو كيشد لك حد 5 السوايع الفوق، مع المدة 6 شهور 7 شهور 8 شهور ال batterie ديالو كيطيح كيتنفخ، ما كيبقاش عاوتاني كيبقاش يشد لك مزيان. كتم غادي بحال هكاك 4 السوايع حتى جوية 3 السوايع وغادي غادي نازل حتى كتولي 2 السوايع ساعة ونص حتى كتشونجي ليه ال batterie. ولكن من الاحسن لا شونجيتي ليه ال batterie، خديتيه وشونجيتي ليه ال batterie، من الاحسن تشونجي ليه batterie originale كيكون في المستعمل ماشي في الجديد، يكتب عليك الكتاب يقول لك ال batterie راه كاين في الجديد. عندنا تاني PC الدراري اللي غادي تاخدو هو ال HP 140 G5 او لا G6 المشهور اللي عندنا في المغرب حاليا، راه معروف كامل الومنيوم، الخدمة ديالو راه مخدوم تبارك الله، كيبان design ديالو واعر. هادو اغلبية كياخدو الدريات. بالنسبة للدراري راه انا نوريهم شنو كياخدو ان شاء الله. هاو ال design ديالو كداير الخوت. هذا في ال i5 huitième ديالو الدراري 8 جيجا 256 غادي تاخدوه بين 2400 حتى 2800 على ال maximum، هذا على حساب l'état ديالو حاليا الثمن اللي باقي شاد في السوق. هاو ال design ديالو. هذا بالنسبة للدراري، هذا اللي فيه هاد الباندا هنا، هذه اللي كنوريكم هنا، هاد الشكل هذا راه هو ال G6، هذا هو 840 G6 اللي ما فيهش هذا كيكون G5. حتى G5 راه فيه باش تعرفوا، غير هذا كتعني ان راه فيه ويفي 6، يعني كاين 5 G وكاين 6 G، هذا راه فيه الويفي 6. ندوزو ال PC اللي معروف عند الدراري اكثرية ولكن قليل في السوق اللي ما بقاش، هو Lenovo ThinkPad 490. هذا الاخوان راه اللهم بارك شي حاجة واعرة في Lenovo، مخدوم كامل full carbone، هو راه كيكون slim. كاين حتى 490 وكاين حتى 490 S، هذاك ال S راه كيكون tactile الخوت، هذاك ال tactile عاوتاني راه مزيان. ال chargeur اللي كيجي معاه راه chargeur type C، هذا راه 8 جيجا 256 ديالو. هذا لقيتيه في السوق راه تقدر تلقاه بين 2700 ل 3000 درهم، كيكون باقي شاد الثمن في السوق. هذا i5 huitième 8 جيجا 256، لا لقيتي 16 راه مزيان. مازال في ال L في Lenovo L ماشي T، تقدر تلقاه بحال 2500، تقدر تكون فيه 16 512، اما ال T راه باقي شاد الثمن في السوق. بالنسبة للخوت اللي ما تاخدوش، الا كان عندك هاد ال budget ديال 2400 2500 maximum 3000 درهم، من الاحسن ما تاخدش بحال هاد ال PC ات اللي غنوريك دابا. مثلا في Lenovo ما تاخدش هاد ال IdeaPad، هذا في Lenovo IdeaPad راه la ferraille، حيت كاينه اغلبية ديال الناس راه كيشريو هذا في الجديد بلا ما نقولوا من كيشريو بواحد الثمن غالي خيالي اللي 5000 درهم 6000 درهم، كيقول لك اللهم نشري جديد ونتهنى، وكيصدق مصيد. اول حاجة كتكون فيه 4 جيجا في la RAM، ثاني حاجة في 1 téra HDD، يعني 1000 جيجا HDD ماشي تي SS. كيف ما قلت لكم الخوت، من الاحسن ما تاخذوش هذا، حيت هذا كتكون فيه 1 téra HDD ومن الفوق 4 جيجا في la RAM، يعني انا ما خدامش لكم نهائيا. هذا راه كيتصيدوا فيه الناس، كياخذوه كيف ما قلت لكم بحال 5000 درهم، 4500، كاين اللي كياخذو ب 7000 درهم. واخا ما تغركش هذاك i5 11 ولا 10، راه l'affaire راهي ال qualité ديالو كامل بلاستيك. ديما كيجيبوه لينا الدراري في السوق كيكون مهرس. من هنايا نوريكم من هاد البلايصه والخوت، ها من مهرس، شنو تكون مهرسه من هنايا بسبب حيت اصلا ال matériel ديالو باش مخدوم راه l'affaire غير بلاستيك، ماشي شي حاجة مزيانه. يعني الا كنتي غتاخذ عندك ال budget ديال 4500 ولا 5000 درهم، راه اش غتاخذ به؟ راه غتاخذ به مثلا في HP ZBook Studio، اولا نقولوا حنا في لينوفو، خلينا في لينوفو، نقولوا لينوفو عندنا في ال P هذا راه workstation، هذا راه ال maximum راه تاخذوه بواحد 4500 5000 درهم. حنا ماشي هذا هو ال budget اللي داوين عليه، ولكن من الاحسن تفادى جديد. الا كنتي باغي تاخذ جديد غير من الاحسن تاخذ هادو في المستعمل، احسن لك من جديد. هذا راه double graphique، كتكون فيه 16 جيجا في ال RAM، 512، فيه 4 ديال les slots ديال les RAM، عن فيه شي 3 البلايص ديال ال disque ديالها. يعني شكون اللي احسن لك تاخذ هذاك هاد ال IdeaPad اللي وريتكم دابا، اولا تاخذ هذا كيف ما قلت لكم هذا راه l'affaire. بالنسبة لل HP ما تاخذوش ال HP ProBook، ProBook حتى هو راه l'affaire يا الخوت. هذا راه كيجيبوه لينا الناس في السوق باش يتباع، هذا راه l'affaire qualité ديالو حتى هو راه ما مخدوماش، قليل اللي بين وبين. اما هذا راه حتى هو نفس ال plan ديالو خوت، راه نوريكم plan ديالو حتى هو كيتهرس من الجناب الخوت، من هاد البلايص اللي غتشوف شاي من هنايا، حيت كاملين مخدوم من البلاستيك الخوت راه كيتهرس دغيا. فالدايره الخوت ما تاخذوش هذا، من الاحسن ما تاخذوش. انا بالنسبة لي في انسبيرو ما عجبنيش الخدمة ديالو، حتى هو نفس ال matériel نفس كامل، حيت ضروري ما كيخرجوا لك شي حاجة professionnelle وشي حاجة اللي على قد الناس. يعني من الاحسن انت الا عندك ال budget باش تاخذ جديد غير خذ المستعمل، راه نفس المشكل اخوت، شي كاملين نفس المشكل نفس ال problème، كاملين كيتهرسوا من هاد البلاصة ديال جيت l'afficheur، وفي الاخر كتصدق مهرسه لك l'afficheur كامل اخوت باش تعرف بحال هكا. من الاحسن تفاداو. عندك في ال Dell Inspiron، في ال Vostro تا هو، تا في ال Vostro راه ما خدامش الخوت. Vostro على l'affaire تا هو. بالنسبة لي انا الخوت، اما راه كل واحد الراي ديالو. هاو تا هو كان نفس المشكل ملي كيترسم هنايا شوما الخوت، من الاحسن تفاداو هادشي. كيف ما قلت لكم عندكم في لينوفو تا 490، ها هو راه اللهم بارك، لقيتيه غير توكل على الله وخذو بلا ما تبقاش تفكر. عندك في 840 خذ في ال EliteBook، ديك الساعة انت شحال ما بغيتي، ديك الساعة بغيتي ال huitième، بغيتي تطلع لل dixième تقدر تاخد dixième حتى ب 3000 درهم باش نكونوا متفقين الخوت. غير هو في حالات كيكون مضروب مخبش شي حاجة راه تاخذو بداك الثمن. في ال Dell عندنا ها هو، راه عندنا ال i5 huitième وال i7، راه هادو هما احسن 3 ال PC كاينين في السوق. ها هما نخلي لكم السميات ديالهم الخوت. Dell Latitude 7480 اولا 7490، عندنا ال HP ال EliteBook 840 G5 ولا عندنا الخوت كيف ما قلت لكم احسن 3 ال PC في السوق حاليا، Dell Latitude 7480 اولا 7490 اولا ال HP ال EliteBook الخوت، ماشي ال ProBook، ال EliteBook 840 G5 و G6 و G6. وعندنا لينوفو ThinkPad T 490، T 480، T 470، هادو اي série في ال T غتوكل على الله خذو، ما كندويش لكم على T 400 هذيك T 14 ولا شي حاجة. في هاد ال série 490، T 590، 580 تا هما مزيانين. الفرق بين 490 و 580 ولا 590 غير هو هاد الربعه اللي هنا كتعني انه راه 14 pouces، والخمسة في 590 كتعني راه انه 15 pouces. شوف ديك الساعة انت l'affichage اللي بغيتي، ال écran قداش بغيتيها تكون. المهم الخوت هنا غنخلي لكم الفيديو ان شاء الله. تتقولوا لي شنو بغيتو نشرح لكم في الفيديو الجاي، واش كيفاش تقلبوا ال PC، شنو تشوفوا فيه، كيفاش تيستيو عند مول المحل. داكشي خليو لي في الكومنتيرات وانا نشرح لكم الاخوان كيفاش. يلا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.